فيديو جديد من سانو سان، واحنا عارفين انه هيعجبكم. ازاي نلعب مع اولادنا ونطلع المشاعر اللي جواهم ورا يوم طويل في المدرسه او في التمارين او في اي حته ايا كان يكون فين. مش دايما ولادنا بيعرفوا يعبروا لنا على مشاعرهم او عن اللي حصل في يومهم، وجزء من دورنا كاهل ان احنا نساعدهم ونفهمهم ازاي يعبروا عن مشاعرهم باللي هم حاسينه بالظبط. فهنلعب معاهم لعبه بسيطه هنساعدهم بقى بيها ان هم يطلعوا المشاعر اللي جواهم كده ويتكلموا عنها ويتكلموا عن يومهم مش ازاي بالحلو والوحش اللي فيه. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب شويه ورق ابيض كده عادي اكيد موجود عندنا كلنا، وماركر ومقص، ده كل اللي احنا محتاجينه. هنقصقص الورق ده لمربعات كده صغيره، وبعد كده هنبتدي بقى نكتب ايه مشاعر مختلفه، اي حاجه تيجي على دماغك. ماشي؟ طبعا انا هنا كاتبه jealous, happy, irritated, grateful. وطبعا كأم بقى كتب يعني اكتبي المشاعر اللي انت نفسك ابنك يتكلم فيها، حاجات بتضايقه لو disappointed، او لو هو حاجات grateful for نفسك تعرفي هو ايه اللي هو الحاجات الممتن ليها. فاكتبي اي حاجه انت نفسك تعرفي عنها اكتر، وبعدين هناخد كل الايموشنز نحطهم جوه. هنبدا بقى هنا نلعب لعبه من الصغير للكبير، وكلنا كده مع بعض متلمين مع بعض. اول واحد هيسحب ورقه من الباول هيحاول يعبر عن الفيلينج اللي مكتوب ده في الورقه، وباقي العيله المفروض بقى يعرفوا هو بيحاول يشرح اني احساس بالظبط. اول واحد هيجاوب صح هيكسب بوينت، ولازم يرسم الاكسبريشن ده على الورقه. هنكون كده بقى قضينا وقت مع ولادنا ولعبنا، وفي نفس الوقت علمناهم ايه فرق المشاعر المختلفه الموجوده سواء سلبيه او ايجابيه وازاي يعبروا عنها. وده ما يمنعش ان بعد ما يمثل الاكسبريشن ده او الفيلينج ده الاحساس ده انه كمان يشارك ويقول امتى كان حاسس بالاحساس ده. الفيديو ده كان برعايه سانو سان. بس كده.